المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلنا من المقدمين لديك، المقدمين كل ما يقربنا زلفى إليك. سبحانك نستغفرك ونستعينك ونتوكل عليك، ونصلي ونسلم على خير خلق الله سيدنا ونبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، اليوم إن شاء الله تعالى كما قلت لكم العلماء كانوا يتجهون إلى دراسة النص، فكانت وسيلتهم في دراسة النص هو دراسة الجمل، والسبيل إلى دراسة الجمل هو دراسة المفردات. فانطلقوا من دراسة المفردات بكل الكلام الذي ذكرناه، ثم تحدثوا عن الجمل وقسموا أنواعها، ثم عقدوا مبحث سموه حكم الجمل من حيث الإعراب وعدمه. وهذه الخطوة هنا هي آخر خطوة في حدود النحو، إذا جازوها دخلوا في البلاغة. لذلك كانوا يعرفون الحدود الفاصلة تماما، ولا هم متجهين باتجاه النص. آخر شيء وقف عنده النحوي باتجاه النص هو الحديث عن إعراب ماذا؟ الجمل. لذلك حين تفكك النص إلى جمل، فإنه يجب عليك، وهذا الدرس الأخير، كل جملة دون استثناء تقول لها محل من الإعراب أو ليس لها محل من الإعراب. إذن الآن حديث العلماء عن الجمل التي لها محل من الإعراب والتي ليس محل من الإعراب هو دليل قاطع على أنهم وقفوا عند الجمل ولا ذهبوا باتجاه النص؟ ذهبوا باتجاه النص قطعا، ولكن في حدود النحو. لذلك قالوا الجمل تنقسم إلى قسمين، كل جملة من هذه الجمل دون استثناء تحلل النص. جميع الجمل يجب أن تتعلم ذلك وأن تدرب نفسك على ذلك. تعرب الجملة، أنت الآن تتحدث عن نص. الجملة الأولى ما موقعها من الإعراب، انتهينا من مسألة أنك تعرب الجملة في داخلها فتقول فعل وفاعل ومفعول به. لا، أتحدث على مستوى الجملة، تقول هذه الجملة لها محل أو هذه الجملة ليس لها محل من الإعراب. فقسموها إلى جمل لها محل من الإعراب وجمل ليس لها محل من الإعراب. لذلك أتوا إلى الجمل التي لها محل من الإعراب، فقالوا الجملة الأولى جملة الخبر، الجملة الثانية جملة الحال، الجملة الثالثة جملة المفعول به، الجملة الرابعة جملة المضاف إليه، الجملة الخامسة جملة الصفة أو النعت. طيب، والجملة السادسة جملة جواب الشرط. ثم قالوا هذه 6. الجملة السابعة الجملة التابعة لإحدى الجمل ماذا؟ لإحدى الجمل السابقة. كان يكون عندي جملة خبر ثم عطف عليها جملة أخرى، المعطوف يأخذ حكم المعطوف عليه. أريد قبل أن أتحدث عن الجمل التي ليس لها حل من الإعراب أن أبين لكم كيف تكون الجمل بهذا الشكل، وهي 7 جمل كما ترون.
لذلك إذا قلت الله يعلم خائنة الأعين، ممتاز. لاحظوا معي أني لو أتيت أساسا لإعرابها سأقول لفظ الجلالة ماذا؟ مبتدأ. طيب أين خبره؟ الجملة. إذن هذه الجملة كلها على مستوى الجملة لها محل من الإعراب ولا ليس لها محل من الإعراب؟ لها محل. لذلك سأقول الجملة في محل رفع خبر. لماذا قلت رفع؟ لأن الخبر المبتدأ حكمه الرفع. هذا إعراب على مستوى ماذا؟ على مستوى الجملة. يجب أن تعربها إعرابا ماذا؟ داخليا أساسا. فتقول يعلم فعل، ولأنه يقتضي فاعل سنقول الفاعل ضمير مستتر تقديره هو، وخائنة ماذا؟ مفعول به وهو مضاف، والأعين مضاف إليه. هذا إعراب داخلي نحن لا نتحدث عنه فقد انتهينا منه، نحن نتحدث على مستوى ماذا؟ على مستوى الجملة. طيب هل أعربت كل الجمل التي أمامي الآن؟ هل بينت هل لها محل أو ليس لها محل؟ الحقيقة بقي عندي جملة أنا ما تحدثت عنها، وهي هذه الجملة أساساً. لاحظوا النحاة ما يتركون شيء، هذه الجملة كاملة اللي عبارة عن مبتدأ وخبر. هذه الجملة نعم خبر لهذا المبتدأ، لكن المبتدأ مع جملة الخبر تكون جملة ماذا؟ كبرى. أيوة، تكون جملة واحدة لابد أن تبين موقعها من الإعراب. لذلك أنت قد تقضي يوم واحد أو يومين مع وجه واحد من القرآن الكريم تتدبر تعربه على مستوى المفردات، ثم تأتي تحدد كل جملة هل لها محل أو ليس لها محل. ستأتي هنا تجد الجمل التي ليس لها محل من الإعراب. أول جملة يقول لك الجملة الابتدائية، يعني التي ابتدأ بها الكلام. إذن جملة الله يعلم خائنة الأعين هل لها محل من الإعراب؟ ليس لها محل من الإعراب. لماذا؟ لماذا؟ لأنها ابتدائية، يعني ابتدأ بها الكلام، ويدخل ضمن الابتدائية الجملة ماذا؟ الجملة الاستئنافية. يعني ليس شرطا في قضية كونها ابتدائية إنها أول جملة في الكلام، مثل بسم الله الرحمن الرحيم في الفاتحة نقول هذه جملة ابتدائية لا محل لها من الإعراب. لا، قد تتحدث عن شيء ثم تقطع الحديث عنه وتستأنف الحديث في شيء آخر. هذه الجملة المستأنفة ستأخذ حكم الجملة ماذا؟ الابتدائية، ليس لها محل من ماذا؟ ليس لها محل من الإعراب. لاحظ معي قلنا الجملة التابعة لإحدى الجمل السابقة تأخذ حكمها. لذلك أنا لو قلت الله يعلم خائنة الأعين ويجازي المحسنين، ثم أخذت في العطف. لاحظ معي أن جملة يجازي المحسنين معطوفة على ماذا؟ على جملة يعلم ولا على جملة الله يعلم؟ على جملة لا، على جملة يعلم. بدليل أنك يمكن أن تكرر لفظ الجلالة هنا فتقول الله يعلم والله يجازي. لذلك هذه معطوفة على هذه. طيب ما موقع هذه من الإعراب؟ تأخذ حكم ماذا؟ تأخذ حكم الجملة التي عطفت عليها. لذلك سنقول ماذا؟ سنقول جملة يجازي المحسنين في محل رفع بالعطف على جملة ماذا؟ على جملة الخبر. إذن الجملة المعطوفة تأخذ حكم المعطوف عليه، وهكذا جميع الجمل دون استثناء. لذلك نكتب نص كامل بعد ما تعربه مفردات تقسمه إلى جمل، ثم تتأمل كل جملة تقول لها محل أو ليس لها محل في ضوء هذا التقسيم. عندنا طبعا كما تعودنا من بداية الدرس لا أدخل في المسائل الخلافية. عندنا المتفق عليه 7 جمل لها محل من الإعراب، و7 جمل ليس لها محل من الإعراب، وهذا هو الصحيح، وهذا هو الصحيح. طيب الجملة الابتدائية 2، الجملة الاعتراضية
3 الجملة التفسيرية. الجملة الرابعة جملة صلة الموصول. الجملة الخامسة جملة جواب القسم. الجملة السادسة جملة جواب الشرط. طيب، عندي هنا جملة جواب الشرط وعندي هنا جملة جواب الشرط، ما الفرق بينهما؟ لاحظوا، سأضع قيد هنا. جملة جواب الشرط ليش؟ الجازم، لأن قسمنا أدوات الشرط إلى قسمين، أدوات شرط جازمة وأدوات شرط غير جازمة، وسنقول هنا جملة جواب الشرط غير ماذا؟ غير الجازمة. طيب، ما الجملة السابعة هنا؟ ما الجملة السابعة هنا؟ الجملة السابعة هنا الجملة التابعة لإحدى الجمل السابقة، يعني تابع الجملة التي ليس لها محل من الإعراب يأخذ حكمها، فلا يكون له محل من الإعراب أيضا. فهذا هو المراد يا إخوان بقضية إعراب الجمل. إذن وجود الحديث عن الجملة هل لها محل من الإعراب أو ليس لها محل من الإعراب، هذا ينسف كما سأنبه بعد قليل التهمة الفارغة التي للأسف الشديد أنها تروج في جامعاتنا. أقول هذا الكلام وأنا أعلم أنه سينشر. التهمة الفارغة التي تروج في أقسام اللغة العربية في جامعاتنا، جيك يقول دراسات الحديثة انتقلت بالنحو من نحو الجملة إلى نحو النص، ويعطونك كلام كذا رنان يملأ الفم، يملأ الفم. سأتحدث عن هذه القضية بعد قليل بما ينسفها نسفا قاطعا بإذن الله. إذن الآن هذا المبحث دليل على أن العلماء بعد ما انتهوا النحاة، العلماء النحاة لا أتحدث عن البلاغيين، تحدث عن النحاة، بعد ما انتهوا من الحديث عن المفردات تحدثوا عن الجمل وحرروا هذه المباحث. هل يمكن تحرير هذه المباحث دون النظر إلى عموم النص؟ مستحيل، لأن عندي مثل الجملة التفسيرية هي جملة تفسر الجملة التي قبلها. لذلك هذا المبحث يا إخوان حين يقرأ في كتب النحاة يقرأ في هذه الآلية، في هذا الضوء. أنا اتفقت معكم على أني أنقل لكم خبرة ولا أقرأ لكم متن، لذلك تقرأ بهذا الشكل. نعرف تعريفا سريعا. طبعا بالنسبة لهذه الجمل فقد درسناها عند حديثنا عن الخبر، قلنا الخبر ممكن يكون مفرد وممكن يكون جملة. حين تحدثنا عن الحال قلنا الحال ممكن يكون مفرد وممكن يكون جملة. حين تحدثنا في المفعول به تحدثنا عن جملة مقول القول وقلنا تعرب مفعول به إلى آخره. لذلك سأحدثكم سريعا عن معاني سريعة لهذه الجمل. وقد تحدثت عن الجملة الابتدائية. المراد بالجملة الاعتراضية هو أن تأتي جملة معترضة بين شيئين متلازمين في الوسط. فأنا أقول أنت وفقك الله، أنت وفقك الله مجتهد. أصل العبارة ماذا؟ أنت مجتهد. لذلك تأتي وفقك الله، هذه نقول جملة اعتراضية. تقول وقال الله تعالى بسم الله الرحمن الرحيم، أو قال الله تعالى قل هو الله أحد. جملة تعالى سبحانه وتعالى عز وجل هذه اعتراضية بين القائل والمقول. قال رسول الله بني الإسلام على 5. تأتي على بين رسول الله وبني الإسلام على 5 تقول صلى الله عليه وسلم، هذه سنقول جملة اعتراضية. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، أصلها عن أبي هريرة قال، ثم أتينا على رضي الله عنه رحمه الله. كثيرا ما أسمع اعلم رعاك الله أن كذا وكذا. جملة رعاك الله أيضا جملة اعتراضية. في قول الله تعالى وإنه لقسم عظيم، الأصل وإنه لقسم عظيم، فصل بينها بماذا؟ لو تعلمون. هذه لو تعلمون ماذا؟ جملة اعتراضية لا محل لها من الإعراب.
المراد بالجملة التفسيرية. لاحظوا، شوفوا يا إخوان، العلماء وضعوا النحو قريب بعيد عن التعقيد. لذلك جملة اعتراضية يعني اعترضت بين شيئين متلازمين. جملة تفسيرية يعني في شيء مجمل أو غامض أو مبهم، وهذه الجملة تأتي لماذا؟ لتفسيره. لذلك في قول الله تعالى وأوحينا إليه، خلاص جملة أوحينا إليه في عمومها مفهومة أن الله سبحانه وتعالى أوحى إليه، لكن ما هذا الوحي التفصيل الآن؟ هذا في إجمال التفصيل، أن أصنع الفلك، لذلك أن أصنع الفلك هذه تفسير. لو جاء المفتي يفتيك واستفتيته فقال كفر، أطعم 10 مساكين، أطعم 10 مساكين، هذه تفسير لقوله ماذا؟ تفسير لقوله كفر. فهذه الجملة التفسيرية أيضا لا محل لها من الإعراب. جملة صلة الموصول، أي اسم موصول يا إخوان، أي اسم موصول، من اسم موصول، الذي اسم موصول، التي اسم موصول، أي جملة تأتي بعدها فهذه لا محل لها من الإعراب، لأنها في الحقيقة هي مع الاسم الموصول في حكم الشيء الواحد، في حكم الشيء الواحد. لذلك تأتي إلى قول الله تعالى مريم بنت عمران التي أحصنت فرجها، جملة أحصنت فرجها لا صلة الموصول لا محل لها من الإعراب. الذين آمنوا، جملة آمنوا صلة الموصول، وهكذا صلة الموصول لا محل لها من الإعراب. جملة جواب القسم هو الشيء المقسم عليه، وتالله لأكيدن أصنامكم، ما المقسم عليه؟ لا أكيدن أصنامكم، جملة أكيدن أصنامكم هل لها محل من الإعراب؟ لا محل لها من الإعراب. لماذا؟ جملة جواب القسم. والعصر، طيب هذا القسم وين المقسم عليه؟ إن الإنسان لفي خسر، إن الإنسان لفي خسر لا محل لها من الإعراب لأنها جملة جواب القسم. لاحظ معي كيف يرسخ هذا الكلام في ذهنك، يرسخ هذا الكلام في ذهنك. أنت تأخذ صفحة وجه من المصحف الشريف أو صفحة من أي كتاب تقسمها إلى جمل وتقول هذه لها محل وهذه ليس لها محل، التي لها محل في محل كذا والتي ليس لها محل في محل كذا. هنا العلم بعد ما تطبق ذلك على 10 صفحات دون أن تخطئ، احفظ المتن. ممتاز، حفظ المتن الآن يذكرك بالعلم الذي أتقنته، لكن أن تحفظ المتن وأنت أساسا لا تستطيع أن تعمل به فهذه مشكلة. يعني قد تأخذ أجر تعبك وكدك لنفسك في حفظ هذا المتن، لكن في الأخير أنت لم تنتفع به. لذلك ركزوا يا إخوان على جانب التطبيق، جانب التطبيق. طبعا عندنا جملة جواب الشرط الجازم لها محل، وجملة جواب الشرط غير الجازم ليس لها محل. طبعا هذه مربوطة كما قلت لكم في المحاضرة السابقة أن تتصل بالفاء، أن تتصل بالفاء. لذلك من يهد الله فهو المهتد، جملة فهو المهتد الآن وقعت جواب شرط جازم ولا لا؟ جواب شرط جازم من؟ إذن سنقول جملة فهو المهتد في محل جزم جواب الشرط. إذا قلت إذا ذاكرت فسوف تنجح، فسوف تنجح هذه هي جواب شرط نعم، لكن هل هذا الشرط جازم؟ إذا غير جازم. لذلك سنقول والجملة لا محل لها من الإعراب لأنها جملة جواب شرط غير جازم. هذا هو الفرق بين الجملتين. ثم الجملة التابعة هنا والجملة التابعة هنا واحدة. شوفوا يا إخوان، العلماء رحمهم الله حين بدأوا دراسة النحو هو عينهم على النص، لكن لا سبيل لدراسة النص دراسة مفصلة تقوم على ضبطه إلا بالعودة إلى الجمل، ولا سبيل لدراسة الجمل إلا بالعودة إلى ماذا؟ إلا بالعودة إلى المفردات. لذلك درسوه بهذا الشكل. أعطيكم القصة الآن. درسوه بهذا الشكل باتجاه النص من الناحية النحوية
وقفوا عند هذا الحد فقالوا بالنسبة إلى دراسة النص نقف عند الجمل التي لها محل والجمل التي ليس لها محل. لماذا؟ لأن مقصد النحاة ماذا؟ مقصد النحاة معياري وليس وصفيا. نعم نقول هذا الكلام، مقصد النحاة معياري وليس وصفيا. قضية أن الغرب يقولون دراسة اللغة تكون وصفية وليست معيارية، هذا بسبب أن مقاصدنا من دراسة اللغة تختلف عن مقاصدهم. مقاصدنا ندرس لغة مرتبطة بشرع، مرتبطة بدين، الخطأ والصواب فيها يفرق. عندهم اللغة لغة شكسبير، تموت الله لا يردها لغة شكسبير، مع السلامة، احنا ندرس لغة واشنطن الآن. طيب وأدب شكسبير نترجمه بلغة اليوم، مع أن عام 1661 يعني قبل 400 سنة يعني، وهم يترجمونه الآن، ينقلونه إلى لغة أخرى حتى يفهم. وعندهم متخصصين في لغة ما يسمونه بالكتاب المقدس، على أساس يعلمهم مش المكتوب في هذا الكلام. لا، عندنا المسألة تختلف. لذلك إذا نقلتم منهج دراسة من إطار إلى إطار فانقلوا الظروف المحيطة. مقاصدنا من دراسة النحو تختلف عن مقاصدهم. المقصد من دراسة النحو، المقصد الأول مقصد معياري. كيف معياري؟ هذا صح وهذا خطأ، وهذا الصح هذا جائز وهذا واجب. إذن نحن درسناها دراسة معيارية وقدمناها. طيب هل أهملنا الوصف؟ النحاة لم يهمل الوصف. لذلك هم قالوا اللغة العالية أن تخاطب الأنثى بالكاف فتقول أبوك. بس هل سكتوا عن الكشكشة والكسكسة ولا ذكروها أنها كانت موجودة؟ ذكروها، لكنهم رفعوا اللغة التي نزل بها القرآن الكريم فجعلوها لغة عامة تجمعنا كلنا، وقالوا هذه نعم كانت موجودة بس إنها لهجات، لذلك ذكروها من باب الأمانة في النقل. لكن هل قعدوا لها ورفعوها وساووا بينها؟ لا، عندنا درجات، عندنا فصيح وعندنا أفصح، عندنا لهجة وعندنا لغة. لذلك هم رفعوا المستويات التي جاءت في القراءات القرآنية وجعلوها اللغة العالية التي تدرس. لذلك المقصد الرئيس عند النحاة العرب هو معرفة الخطأ والصواب بشكل معياري. لماذا؟ حتى إذا تعلمت هذا النحو تستطيع أن تتكلم لغة عربية بكل لهجاتها، ولا اللغة التي نزل بها القرآن الكريم. هذا هو الهدف، اللغة العالية التي نزل بها القرآن الكريم وكتب بها الأدب العربي العالي. أما الذي يبحث عن تصور للواقع اللغوي، نعم تفضل، احنا وصفنا لك كيف كانت اللغة، احنا قلنا لك لهجة الأزد كذا ولهجة تميم كذا ولهجة أهل اليمن كذا ولهجة قيس كذا ولهجة، لكن لم ندرسها من ناحية معيارية، درسنا اللغة العالية. ممتاز، إذن هذا المقصد. لذلك العلماء وقفوا هنا. طيب ممتاز، وقفنا عند الخطأ والصواب. يجي العالم النحوي يقول ترى إذا قلت محمد في البيت هذا التركيب صح، وهو تركيب أصلي. وإذا قلت في البيت محمد فهذا التركيب صحيح ولكنه تركيب فرعي لأنك قدمت وأخرت. فإذا قلت رجل في البيت وسكت بالتنكير فهذا التركيب في حكم العربية خطأ. لكن إذا قلت في البيت رجل فهذا التركيب صحيح، وهو بهذا الاعتبار يعد ماذا؟ أصليا. لماذا؟ لأن المبتدأ إذا كان نكرة وخبره شبه جملة فمكانه وجوبا التأخير، وجوبا التأخير. ممتاز. طيب ننتقل هنا درجة واحدة. يقول لك طيب أنت تقول لي هذا صح وهذا صح وهذا أصل وهذا فرع. يأتي هنا سؤال: ما الفرق بينهما من حيث المعنى؟
قال لك احنا هنا دخلنا الآن هنا في علم معاني النحو، والعلم الذي يرصد دلالات معاني النحو هو البلاغة. لذلك الشيخ عبد القاهر الجرجاني رحمه الله قال النظم هو توخي معاني النحو. إيش معنى توخي معاني النحو؟ يعني أنا وأنا أنشئ الكلمة، الخطبة، القصيدة، أتوخى متى أجعل المبتدأ مقدم ومتى أجعله مؤخر، بحيث يكون لي هنا مقصد بليغ من التقديم ومقصد بليغ من التأخير. الذي أذهل العرب هو أن مسائل معاني النحو في القرآن الكريم تسير على نهج واحد معجز، متى يقدم ومتى يؤخر. حتى في المواضع المتشابهة يتأملون لماذا قال رغدا حيث شئتما وهناك حيث شئتم رغدا، لماذا قدم هنا ولماذا أخر هناك. حتى على مستوى انتقاء المفردة لماذا قال مقصورات وهناك قال قاصرات الطرف. إذن دخلنا في مسائل البحث في الفروق بين المعاني. هذه مسألة بلاغية. عبد القاهر الجرجاني وهو نفس الشخص ألف في النحو والصرف المقتصد في شرح الإيضاح والمقتصد في شرح التكملة، وكلاهما لأبي علي الفارسي. هذا في النحو والصرف. كان هنا يتحدث بلسان النحوي، لذلك ما يتحدث عن المعاني، والكتب موجودة. لا يتحدث عن المعاني، يتحدث عن الصواب والخطأ، الجائز والواجب، العلة. لما انتقل هنا في دلائل الإعجاز وأسرار البلاغة تحول إلى شخص آخر. ما عاد فيه حديث عن جائز وواجب، هذه خلاص انتهت من زمان. نحن نتحدث الآن ما دلالات الحذف. لماذا حذف؟ لماذا ذكر؟ لماذا أضمر؟ لماذا أظهر؟ لماذا قدم؟ لماذا أخر؟ لماذا عرف؟ لماذا نكر؟ وما أثر ذلك على المعاني والدلالات. فقط خلاص صار هذا كلامه بهذا الشكل. لماذا خالف الظاهر؟ خالف الظاهر إلى آخره. لذلك دخلنا في علم البلاغة. بعد ذلك بعد ما نتحدث عن المعاني يقول لك هذه المعاني عندنا أساليب للبيان عنها، فنريد أن ندرس هذه الأساليب. ما الأساليب التي استعملها الله سبحانه وتعالى في التعبير عن قصة موسى عليه السلام، وقد ذكرت أكثر من 70 مرة في القرآن الكريم. تنوع الأسلوب القرآني، كيف تنوع وما دلالات هذا التنوع، ندرسه في ماذا؟ في علم البيان، لأنه أبان عن هذه القصة لكن بطرق وأساليب وأنماط ماذا؟ مختلفة ومعجزة. يأتي عندنا علم اسمه علم البيان. طيب هذا العلم الذي هو علم البيان ندرس فيه التشبيه بأنواعه، الاستعارة بأنواعها، المجاز بأنواعه، الكناية بأنواعها. من الناحية اللفظية والمعنوية ما الجوانب البديعة، ما الجوانب البديعة التي تظهر لنا من خلال ماذا؟ من خلال اللفظ والمعنى. فدرسوا علم البديع اللي هو البديع اللفظي والبديع المعنوي. من حيث لماذا قال وهم ينهون عنه وينأون عنه؟ ليش ما قال وهم ينهون عنه ويبتعدون عنه؟ لاحظتوا الفرق؟ مع أنه نأى مثل بعد، لكن انظر وهم ينهون عنه وينأون عنه. ثم لاحظ عنه تكرارها هذه. لماذا كرر؟ لماذا لم يقل وهم ينهون وينأون عنه؟ أو لماذا لم يقل وهم ينهون عنه وينأون وسكت؟ هنا ندخل في البلاغة. يعني قلبوا الأساليب القرآنية ومحكوها واستخرجوا منها كل شيء، كل شيء. طلعت هذه العلوم. بعدين جاءتنا البعثات الخارجية في مصر،
رجعنا علمين، ليس المقصود الحديث عن أشخاصهم، وإنما الحديث عن المنهج الذي أتوا به تغريبي. جاءنا طه حسين وجاءنا إبراهيم أنيس مع حفظ الألقاب والتفخيمات. عميد الأدب العربي طه حسين، والأستاذ الدكتور إبراهيم أنيس، حفظنا لهم ألقابه. جاءنا طه حسين قال الشعر الجاهلي هذا كله كلام فاضي، هذا منتحل. من اللي انتحله؟ طبعا لاحظوا انه يتكلم قبل 1400 سنة. من اللي انتحله؟ طبعا درس على يد واحد اسمه مرجليوث. مرجليوث أستاذه هو اللي أقنعه بهذا. أخذ هذه وجاي يدرسها في ماذا؟ في الأزهر، في الأزهر. الشعر الجاهلي من اللي وضعه؟ قال هذولا العرب اللي كانوا في عهد الرسول يبغون يقولون أن لغة القرآن كانت موجودة في العصر الجاهلي، فاخترعوا شخصية اسمها امرؤ القيس، وشخصية اسمها عنترة، وشخصية اسمها كذا، وبعدين سووا قصيدة وقالوا هذه لفلان، نحلوها لفلان، قصيدة نحلوها لفلان، قصيدة نحلوها لفلان. لذلك تجد توافق بين العبارات الموجودة في هذا الشعر والعبارات الموجودة في القرآن. لذلك المسألة كلها هي مسألة تزوير للأدب الجاهلي من أجل تسويغ القرآن الكريم إلى آخره في النظرية المشهورة. أتى إبراهيم أنيس، لاحظوا الفكرة نفسها، قال أساساً حركات الإعراب ضمة فتحة كسرة كلام فاضي والله. طيب كيف جات؟ قال هذه وضعوها النحاة في القرنين الثاني والثالث. طيب ماشي، يعني الحركات هذه اللي في القرآن كلها بقراءاتها ليست من الله، من وضع الناس. قال لي طيب كيف يا أخي، كيف القراء هذولا رضخوا للنحاة؟ قال السلطان، النحاة مع السلطان رضخوا القراء إلى اعتماد هذه الحركات. طيب كيف كانوا العرب يتكلمون؟ قال أبدا، هي المسألة مبنية على ساكن ومتحرك، ساكن ومتحرك. متحرك هذا ضمة فتحة كسرة أي شيء تمشي. لذلك أنا أثبت نظريتي عن طريق نسف ما قال هذولا كلهم خونة وأغبياء ومتخلفين وأعداء لدين الله، وأنا أتيت بعد 1400 سنة أطرح لكم نظرية وخذوها. هل هذا الكلام يعني نقوله افتراء أو بالنقل الشفهي اللي قد يتعرض للدخل؟ لا. كتاب الشعر الجاهلي لطه حسين موجود، وكتاب من أسرار اللغة لإبراهيم أنيس موجود في مكتبة الجنوب هنا في أبها، في فصل اسمه قصة الإعراب. بدأ بها قال يا لها من قصة، وبعدين شرحها على أنها مسألة اختراع وكلام فاضي لا أصل له، لا أصل له. هؤلاء الرواد الذين أتوا، طه حسين حين درس في جامعة الأزهر كان في طالب صغير جاي من المعهد الأزهري حافظ لكتاب الله اسمه محمود محمد شاكر. قال له الآن جامعة الأزهر ودين الله يبغون يدرس على يدك، الله لا يبارك فيها جامعة ولا يبارك فيه بكالوريوس ولا يبارك فيها شهادة باخذها على يدك، توكل على الله. وبقي بالثانوية ووقف عمره كله للدراسة الأدب الجاهلي حتى أصبح الشيخ محمود شاكر يقصده الأساتذة يقولون بالله هذا البيت نبغاك تشمه، شوف هل هو جاهلي ولا لا. يعني بلغت الحاسية عندي، إحساسه بالأدب الجاهلي بلغ درجة غير معقولة. ثم رجل رزق أسلوب ساخر عجيب، لذلك كتب كتابه أباطيل وأسمار. سمرة ما عندنا هنا يقولون سمرة، هدرة، هدرة. جاء نسف كلام طه حسين في هذا الكتاب أباطيل وأسمار، ويقول هذه فإنما هي أباطيل وأسمار، نسيت البيت، هي أباطيل وأسمار
مأخوذة من بيت لأبي العلاء المعري: هل صح شيء عن الراوي فنذكره أم كل تلك أباطيل وأسمار؟ كتابها بطيل وأسمار، أنصحكم بقراءته. طبعا هو حقق كتب السنة وحقق كتب الشافعي وحقق محقق كبير، ثم درس قصيدة واحدة في 23 بيت: إن بالشعب الذي دون سلع لقتيلا دمه ما يطل، خلف العبء علي وولى أنا بالعبء له مستقل، ووراء الثأر من ابن أخت مصيع عقدته ما تحل. شرحها في كتاب 23 بيت. لم أقرأ في حياتي تحليلا للشعر كتحليله، ولله دره. رجل عجيب رحمه الله وغفر له، قامة من القامات، حصل على جائزة الملك فيصل. وأنصحكم، وجدت واحد رفع كلمته حين ألقى جائزة الملك فيصل مرفوعة على اليوتيوب، أنصحكم بالاستماع إليها. المهم أنه خرج ووقف نفسه لتعرية هذه النظرية، فعراها بشكل عجيب، وأصبح الشيخ محمود شاكر صاحب الثانوية العامة يؤتى به إلى الجامعات ليناقش طلاب الماجستير والدكتوراه فيما كتبوا، وهو صاحب أكبر دراسة للمتنبي في كتابه المتنبي، وهي التي حصل بها على جائزة الملك فيصل. في أول كتاب المتنبي له 150 صفحة اسمها رسالة في الطريق إلى ثقافتنا. لو كان لي من الأمر شيء لقررتها مرحلة متوسطة، وفي المرحلة الثانوية، وفي المرحلة الجامعية أيضا، لأنها يجب أن تقرأ 3 مرات حتى تفهم. لذلك لا بد أن تقرأوها جميعا. تفضل يا شيخ، عندك شيء؟ مسند الإمام أحمد الأفضل تحقيق الشيخ محمود شاكر وأخوه الشيخ محمد أحمد شاكر، والشيخ محمود شاكر أبو فهر. فهذه القصة بقيت آثار هذه النبتة الخبيثة التي زرعت في الجامعات. فأتينا ندرس الآن، يقول لك النحو العربي كله هو نحو جملة، ونحن نريد أن ننتقل به إلى نحو ليش؟ إلى نحو النص. وادخلوا على الإنترنت واكتبوا من نحو الجملة إلى نحو النص. وراح بعض الأفاضل، والله حتى بعض الأفاضل هنا في جامعة الملك خالد، رأيت بعض الرسائل اللي مشرف عليها التمهيد من نحو الجملة إلى نحو النص، وتسليم مطلق أن النحو عند القدماء كان نحو الجملة، وأنه لم ينتقل إلى نحو نص إلا في جامعة القاهرة، إلا في جامعة القاهرة. ناقشت بعض الزملاء هنا، والله على ما أقول شهيد، وأنا أقول هذا الكلام وأعلم نفسي إن شاء الله. قلت يا ابن الحلال، ترى اللي تتوهم أنه نحو نص ما هو موجود عند النحاة، تراه موجود عندهم بكل تفصيلاته، إلا أن كان اسمه علم، فأنتم غيرتوا الاسم، ثم ادعيتوا أن العلماء السابقين عندهم نقص لم يقولوا. قلت والدليل على ذلك أن أليست هذه رسالتك للدكتوراه؟ قال لا. قلت أليست في نحو النص؟ قال بلى. قلت طيب أنت تكتب دلالة الحذف. دلالة الحذف عند عبد القاهر مفصلة، دلالة الذكر عند عبد القاهر مفصلة. يرد على هذا الكلام بماذا؟ بالصمت. لكن في الحقيقة الأمور ماذا؟ ماشية على هذا التسليم، إن ما كان عندنا نحو نص، وإن النحو اللي عندنا هو نحو جملة. أما نحو النص ما جاء إلا في الدراسات الحديثة وجاءنا من الغرب، مع أن كل اللي سووه إنهم غيروا في الأسماء. مثل ماذا؟ أخبرني شيخي عياد الثبيتي يقول شوف في بعض الناس في الجامعات يعملون مثل حب الحارثي. تعرف قصة حب الحارثي؟ قلت ما أعرف قصة حب الحارثي. قال هذا واحد من ربعنا هنا الحرة في الطائف، كان عنده حب، الحب كله في برميل كبير ويبيع في السوق. قال فيجي الواحد اما اخذ من الحب، قال لا يا اخي ابغى حب نزين من ذا، والله جاء بضاعته كسدت، مع ان الحب اللي عنده هو اللي عند الجميع. قام على الصبي اللي مع المحل قال يا ولد، قال نعم. قال بدل البرميل الكبير هذا جيب لي 3 براميل صغيره وخلي كل برميل اللون. فجاء على برميل احمر وبرميل ازرق وبرميل اخضر، وقسم الحب الاول في البراميل ال3،
وحط الأول هناك، يجي عندك حبة شوفها عندك، يشوفه لا أبغى أزين منه، قالها شوف هذا أزين من ذاك، يجي يشوفه قال ما عندك أزين، قال شوف اللي ما نطلعه إلا للحبايب، هذا ما يطلع إلا الزباين، قال خلاص أعطني منه. هو الحب نفسه خلاص. فإحنا نجي نقسم الحب نفسه، نقسم المتفرق. المشكلة إن ما قدمنا شيء، ثم لما لم نقدم شيء لم نلتزم الصمت، ثم لما لم نلتزم الصمت ألقينا ما في أيدينا من علم السابقين، ثم ما اكتفينا بأن ألقيناه وتركناه وأدرنا ظهرنا له، لا صرنا أدوات للقدح فيه، والانفجاع والانبهار بما عند الآخر دون الالتزام بهذا العلم. لذلك شوفوا نقطة البداية المفردات نعم، ولكن الاتجاه نحو ماذا؟ النص. آخر نقطة وصل إليها النحاة في الحديث عن النص هو الجمل التي لها محل والجمل التي ليس لها محل، وهذا دليل قاطع على أن النحاة كان هدفهم دراسة ماذا؟ النص. ثم بعد ذلك الحديث عن المعاني والفروق بين المعاني يدخل الدرس البلاغي، أن تأتي إلى البلاغة والنحو ثم تسميها نحو، ثم تعود تفكر تقول النحو اللي عند الأولين ما هو زي النحو اللي عندنا، إذن عندهم خلل، فهذه مشكلتك أنت، عندك مشكلة في عقلك يعني، لا شوف لها حل. أما كل ما يقال دون استثناء في ما يسمى نحو النص، وأنا عتبي والله شديد على كثير من الفضلاء الذين يعني يأخذون هذا الكلام بتسليم مطلق ويمررونه، وفي قدح وظلم ومصادرة وبخس. لماذا؟ بخس العلماء، والله سبحانه وتعالى يقول ولا تبخسوا الناس أشياءهم، وهذه الأمور واضحة جلية جلاء الشمس. لذلك لا يجوز، خاصة الفضلاء الذين لا نشك في نواياهم، أن يمر هذا الكلام وأن يظل من يقف ضد هذا الكلام صوتا فردا يعني يتخلص منه بالصمت والتسليم له، ثم تسير الأمور بعد ذلك على القدح في النحو العربي، مع أن قد سلم الكبير والصغير لهذا النحو بالتقدم والفضل. لذلك لا بد أن نعلم أن هذه الأمور جاءت في سياق الفوضى الثقافية التي بدأت مبكراً في العالم العربي، والتي تولت مؤسسات لبنانية ثقافية لبنانية الترويج لها ودعمها في العالم العربي بعمل استخباراتي محكم. كنا نقول هذا الكلام فيقولون أنت مؤمن بنظرية المؤامرة وتظن ما هم الاستخبارات إلا أنت. الآن خلاص ما عاد أحد يقدر يقول لنا هذا الكلام، لأنه صدر كتاب مؤلفته أجنبية ما حد يقدر يقدح فيها من دفع أجر الزامر. وهذا الكتاب مترجم في أكثر من 500 صفحة وموجود على النت، ومصادره هي وثائق الاستخبارات البريطانية والأمريكية الغربية التي تثبت عمل الاستخبارات على إحداث ماذا؟ فوضى ثقافية في العالم الإسلامي بدأت مبكراً، ونصت على المؤسسات التي كانت تتولى ذلك في العالم العربي. لذلك هذا الكلام يجب أن ينتهي وأن يوضح للناس وأن نتجاوزه، لأن هذا الكلام جاء في ظروف معينة، وأن نعيد ثقتنا في نحونا وفي علمائنا وفي العلوم التي سبقنا الدنيا بها. كان هذا المجلس هو المجلس الأخير في هذه السلسلة التي أردت 22 مجلس أردت من خلالها أن أضع صورة جديدة تقلب التصور السائد عن النحو العربي وتكسر حاجز العزلة الذي للأسف الشديد شاركنا وأسهمنا نحن مدرسي اللغة العربية في إيجاده وصنعه، ساهمنا فيه حين لم نقدم المادة بالطريقة التي تنبغي، وساهمنا فيه حين كانت شخصياتنا شخصيات فجة غليظة منبوذة. لذلك ترى شخصية معلم اللغة العربية في الإعلام المرئي الحديث وتابعه في جميع البلدان العربية، تجد معلم اللغة العربية هو معلم متخلف في لبسه، متخلف في طريقة كلامه،
لذلك حين قام عبد الله السدحان بهذا الدور كان المثال الذي يردده للطلاب على مدى 20 سنة: اتنكة تتمدد بالحرارة واتنكة تتقلص بالبرودة. وإذا أراد أن يهدد الطالب يقول: والله لأمحطنك تمحيطا. وإذا أراد أن يمثل يقول: رأيت حمارا يغرد فوق الشجرة أجلكم الله أجل المكان. حمار ويغرد وفوق الشجرة، ليظهر معلم اللغة العربية بهذه الصورة القبيحة. معلم اللغة العربية اللي يشوف الطالب الأجنبي معه هذه الرسائل الخفية تتسرب إلى عقول الأطفال بشكل عجيب. معلم اللغة العربية وحده يشوف الطالب السوري اللي معه سندويش طعمية بالزعتر، فيروح ياخذ السندويش من يده ويطرده، ثم يروح المكان هكذا في الظل ويأكل. هو المعلم يأكل السندويش. تعال شوف صورة معلم اللغة العربية حين يقوم بها عادل إمام، صورة معلم اللغة العربية حين يقوم بها فلان أو فلان أو فلان. هذه الصورة البشعة التي تقدم للغة العربية من أجل تكريس هذه العزلة بيننا وبين لغتنا. هذا الكلام يعني للأسف الشديد أن كثير من معلمي اللغة العربية أسهموا فيه من خلال عدم القدرة على تقديم المادة ومواجهة هذه الحرب الشعواء التي تعرضت لها اللغة العربية. سأفتح المجال الآن للأسئلة والاستفسارات. الجملة الابتدائية. نعم، هي الجملة التي يبتدأ بها الكلام، مثل جملة الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب. هذه جملة ابتدائية يأخذ حكمها الجمل الاستئنافية. يعني إذا قطعت الحديث في كلام وبدأت الحديث في كلام آخر، فالجملة الأولى من هذا الكلام الآخر أيضا جملة ماذا؟ ابتدائية لا محل لها من الإعراب. هذا هو المراد بالجملة الابتدائية. معلش تفضل. أسأل الله أن يكتب أجرك. آمين. الله يرضى عليكم. اسمح دكتور اللي يبغى يقدم دروس في النحو يستفيد منها. طبعا هي حل من أراد أن يقدم. وأنا كنت أتكلم مع المشايخ قلت نريد إن شاء الله دورة قادمة متخصصة نختار لها 20 نخرج 20 أستاذ يدرس بهذه الطريقة. من كان لديه القدرة للتدريس بهذه الطريقة فهذه المذكرات حل، وقد رفعتها على الإنترنت أساسا موجودة. من أراد أن يحملها من أي مكان يحملها ويدرسها ويوزعها على الناس. الرابط أنا وضعت الروابط الأربعة موجودة على حسابي في تويتر. كتبت مذكرات مهارات تحليل نحوي و4 روابط لتحميلها وتوزيعها. تفضل يا شيخ. معلش استاذنك. تفضل يا شيخ عبد الله. تعبونا في المتوسطه وفي الثانوي قايلين يا ابو ماضي ومدري ايش هو. نعم. خلصنا وتعبنا قالوا ما لهم اساس من الصحه، ما ادري هو صحيح ولا. نعم. قالوا علماء المهجر ما ادري شو. شعراء المهجر. هذه طبعا بالنسبه للمناهج الادبيه بعض الناس يخجل، مع انه صاحب حق يخجل انه يذكر هذا الحق. يا حبيبي ليس عندنا حرية مطلقة لا في الأدب ولا في غيره. لذلك هم يذكرون المدارس الشعرية ويذكرون من ضمنها مدرسة ماذا؟ المهجر وغيرها. الحقيقة مدرسة المهجر الشعراء الذين كانوا في المهجر وقضية الاغتراب وقضية الحنين وكل هذه المدارس أنا أقبل أي دراسة، ولكن عندنا حدود لا نرضى أن تنتهك تحت أي ذريعة. لا يمكن أن تنتهك، لا تحت ذريعة الأدب ولا ذريعة الحرية ولا ذريعة الخيال، لأن في الأخير هناك حدود لا يجوز أن يتجاوزها أحد. من ضمن المدارس التي ذكروها في هذا في المتوسط الثانوي مسألة الرمزية وبالغوا في الرمزية المفرطة إلى درجة أنهم قدموا لنا نصوص مغلقة 100%، وأنهم استخدموا هذا في المساس بالثوابت التي لا يجوز أن تمس. لذلك وجدنا مثل نزار قباني يعني ينسب الموت إلى الله، هكذا عبارة صريحة: ومات الله جل الله عما قال.
تعالى علوا كبيرا، وينسب الزواج إلى الملائكة، إلى الملائكة. ثم لما تأتي تقول هذا الكلام يجب أن يلقى في سلة المهملات، أكرمكم الله، يقول يا أخي الشعر مسألة رمزية، مسألة رمزية. لا لا لا، هذه المناهج الأدبية عند هذا الحد تقف ولا نقبلها أبدا. لذلك هؤلاء الشعراء وهذه التقسيمات ومدرسة أبل ومدرسة المهجر وإلى آخره، نقبل جميع هذه الدراسات وجميع هذه الفلسفات، ولكن لا يجوز المساس بالثوابت. هذا الذي يجب أن يرسخ في أذهان الأجيال، أن عندنا ثابت هذا لا نقبل فيه، لا نقبل فيه أي كلام تحت أي ذريعة، تحت أي ذريعة. لذلك لما يقول أي شاعر كلمة، وهذا ليس من فعلنا الآن، هو من عند يعني علماء السلف ذكروا ذلك. لذلك تحدثوا عن مسألة الغلو في المعاني وأنه لا يجوز، وأن الغلو في المعاني كريه كالغلو في الدين. لذلك تحدثوا عن مسألة الغلو، والحديث في المناهج الأدبية حديث يطول لكن أنا اختصرتها في ماذا؟ في أن نضع حد لا يجوز أن نتعداه. تفضل يا شيخ. الله عز وجل قال فما استطاعوا له، فما استطاعوا يظهروا وما استطاعوا، ما الفرق بينهم؟ طبعا هذه لها تفسيرات عند البلاغيين، وأنبهكم إلى أخذ تفسيرات البلاغيين لا تؤخذ على أنها الحقيقة المطلقة ولا أنها الحقيقة الكاملة، وإنما هي اجتهاد في تأويل مراد الله سبحانه وتعالى. قد تكون صحيحة وقد تكون خاطئة وقد تكون فيها جزء من الصحة، وهذه مهمة، يعني لا تؤخذ على أنها تسليم، لأنه سيظل مراد الله سبحانه وتعالى أعمق وأبعد، ومن يوفق إلى معرفة مراد الله سبحانه وتعالى. طبعا العلماء هذه المسألة من المسائل التي طرحوها. لماذا أتى بالتاء في فعل وحذفها في فعل آخر؟ قال فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقب. طبعا ذكروا فيها تفسيرات كثيرة. من أطرف التفسيرات أنهم قالوا فما استطاعوا أن يظهروه، قالوا الفعل هنا مناسب لمسألة الانزلاط، لأنه صب عليه قطر فأصبح أملس، لذلك فما استطاعوا فيه انزلاق، لكن وما استطاعوا له نقبة هذه فيها جهد، لذلك أتى بالفعل كاملا. هل هذه المعاني بعيدة أن تكون مقصودة؟ طبعا اللي في داخله جفاء، من جهل استوحش، وهذه اللغة جميلة لا يشعر بطعمها إلا الكبار الذين تذوقوها. لذلك شيخي الدكتور محمد أبو موسى يستدل على أن هذه المعاني مألوفة. قال إن العربي حين تحدث عن أنه قابل الذيب وعرض عليه أنهم يتخاوون، قابل الذيب وعرض عليه أنهم يتخاوون، لذلك اللي يجي الآن يسميه يقول مخاوي الذيب، تراها قديمة يعني ما هي جديدة، من العصر الجاهلي. في يقول إنه عرض على الذيب إنه يخاويه، في يقول قال فقال الذئب فلست بآتيه، يعني الذئب يقول فلست بآتيه، يعني هذا الأمر اللي هو صحبتك، فلست بآتيه ولا أستطيعه ولكن اسقني إن كان ماؤك ذا فضلي. إذن الذئب إيش حالته؟ عطشان في غاية العطش، يقول اسقني وخلني يمشي، ما صحبة ما عندي، يقولها الذئب. فيقول الدكتور أبو موسى أن حذف النون من ولكن اسقني، فقال ولكن اسقني تتناسب مع حالة الذئب العطشان، ما عنده وقت يظهر النون وكذا، ولكن اسقني إن كان ماء كذا فضلي. وقال إن حين قال حسان بن ثابت، وأرجو أن لا أكون واهما في هذه النسبة، حين قال درس المنى بمتالع فأبانا، قالوا المنى يعني المنازل، قال وحذف نصف الكلمة لأنها الحقيقة لا يتحدث عن منازل، هي أصبحت خراب مدمرة. فيقول درس المنى وترك زل حسان رضي الله عنه، قال درس المنى بمتالع فأبانا. فيقول الدكتور أبو موسى سواء قصدها حسان أو لم يقصدها، فإن قريحتها الشعرية قصدت ذلك، لذلك حذفت نصف الكلمة لأنه قد تهدم نصف هذه المنازل. لذلك هذا من أطرف ما قيل في هذه المسألة.
لا، علم المعاني لا يجوز أن نبدأ فيه قبل أن ندرس النحو بتفصيله بطريقة الأنماط التي ذكرتها في إحدى محاضراتي، الأنماط الصحيح الجائزة والأنماط الواجبة والأنماط الممتنعة، لأنها مقدمة ضرورية للحديث عن الفروق بين هذه الأنماط. لذلك معرفة هذه الأنماط أولا هو الأصل والمقدمة الطبيعية لهذا. الشيخ عبد المجيد أظن ما عاد فيه شيء، وأيضا يرفع الأذان. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد.